من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. ما شاء الله ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
কাটিয়ে